السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم. موضوعنا النهاردة عن مقارنة ما بين لقاح سينوفارم الصيني ولقاح فايزر الأمريكي. بالنسبة للقاح سينوفارم، أولا ده صيني والكفاءة بتاعته بتصل إلى 79% من كورونا ذات الأعراض، لكن بتصل إلى 90% أو 100% من أعراض كورونا الشديدة أو اللي تحتاج مستشفى. بينما لقاح فايزر الأمريكي بتصل كفاءته إلى 95% للكورونا ذات الأعراض، وممكن تصل إلى 100% في حالة كورونا الشديدة أو اللي تحتاج مستشفى. بالنسبة للقاح سينوفارم الصيني أو لقاح فايزر الأمريكي، الاتنين نجحوا في الاختبارات الأولية اللي هي على الحيوانات، وتم تحديد الجرعة المناسبة، وتم تحديد درجة الفاعلية ودرجة الأمان. بعد كده تم الاختبارات السريرية أو الإكلينيكية على البشر. نجحوا في المرحلة الأولى اللي هي أقل من 100 شخص، ونجحوا في المرحلة الثانية اللي هي أقل من 1000 شخص، ونجحوا في المرحلة الثالثة اللي هي أقل من 10,000 شخص. وبالتالي تم التصريح ليهم هما الاثنين تصريح مؤقت، على الأساس إن هما يتم استخدامهم تصريح طارئ. لكن فيما بعد أخذ لقاح فايزر التصريح الدائم. بالنسبة للقاح سينوفارم الصيني، انتشر في الكثير من الدول النامية في أفريقيا وآسيا وأمريكا الجنوبية. بالنسبة للقاح فايزر، هو منتشر حول العالم بوجه عام، وخصوصا في الدول الغنية أو ذات الاقتصاد المرتفع، لأن سعره غالي، والتكنولوجيا بتاعته وتكنولوجيا تخزينه عالية. بالنسبة للقاح سينوفارم الصيني، بيتم حفظه ما بين درجتين ل8 درجات مئوية، يعني في الثلاجة العادية. أما بالنسبة للقاح فايزر الأمريكي، بيتم حفظه -70 تحت الصفر. طبعا ده بيصعب من توزيعه على الدول ذات الاقتصاد المنخفض. بالنسبة للجرعات بتاعة سينوفارم، هم جرعتين ما بينهم حوالي 3 أسابيع، نص سنتي عضل في العضلة بتاعة الكتف. كذلك لقاح فايزر هو جرعتين، نص سنتي عضل في نص سنتي بتتحقن في العضل في الكتف. بالنسبة للجرعة الثالثة، بالنسبة للقاح فايزر، تم التوصية بها فعلا في الولايات المتحدة الأمريكية وفي بعض الدول زي إسرائيل. والناس الكبار في السن أو الناس اللي عندها مشاكل مرضية مزمنة أو المناعة بتاعتها قليلة، بينصح بإعطائهم جرعة ثالثة معززة، ودي بتحسن الأجسام المضادة في جسمهم. أما بالنسبة لسينوفارم الصيني، فبيتم دراسة جرعة ثالثة في الوقت الحالي، على أساس إن المناعة بتاعته ممكن ما تقعدش فترة طويلة، وبيرجح إن هي من 6 ل 8 شهور، لكن الموضوع ده لسه تحت البحث. بالنسبة للسينوفارم الصيني، هو أساسا بيتاخد للحالات اللي ما بين سن 18 لسن 60 سنة، وفي نفس الوقت ممنوع إعطائه للمرضعات وللحوامل، وفي نفس الوقت ممنوع من إعطائه للناس اللي هي درجة حرارتها فوق 38 ونص، أو اللي حصل عندهم حساسية شديدة من مكونات اللقاح في الجرعة الأولى. بالنسبة للقاح فايزر، بيتاخد من سن 12 سنة لما فوق 60 سنة. وبالنسبة لإعطائه للحوامل والمرضعات، هو بيمنع من إعطائه للحوامل والمرضعات، لكن بالتجربة العملية
وجد ان اللقاح ما عملش اي مشاكل بالنسبة للمرضعات والحوامل، وتم التجارب على حوالي اكتر من 100,000 سيدة حامل، ولم يحدث عندهم اي مشاكل. وبالتالي حتى في انجلترا نفسها اللي عندها لقاح استرازينكا بتنصح باعطاء لقاح فايزر للحوامل اللي في انجلترا، ما عملش اي مشاكل عندهم. نلاحظ ان حتى في سينوفارم احنا بننصح باعطاء الحوامل او المرضعات اللي هم معرضين اكتر للعدوى، زي السيدات اللي بتشتغل في مراكز صحية او السيدات اللي عندهم امراض مزمنة. طيب بالنسبة لموضوع الاعتراف بلقاح سينوفارم، حتى الآن في دول أوروبية كتيرة وأمريكا لا تعترف بلقاح سينوفارم الصيني. ولازم عشان الشخص يسافر من دولة من الدول العالم الثالث لأمريكا أو لبعض الدول الأوروبية لازم يكون واخد إما موديرنا أو جونسون أند جونسون أو فايزر. لكن سينوفارم عادة لا ينصح به في السفر. بالنسبة لدلتا المتحور، نجح سينوفارم في أنه هو يوفر حماية ضد فيروس دلتا المتحور الجديد، وأيضا فايزر نجح في أنه هو يوفر حماية ضد دلتا المتحور الجديد. طيب بالنسبة للآثار الجانبية بتاعة الاتنين، الآثار الجانبية زيها زي أي لقاح، بيحصل نوع من أنواع الألم في عضلة الكتف أو احمرار أو تورم، ده بالنسبة للقاحين. لكن في بعض الأحيان بيحصل صداع أو ارتفاع في درجة الحرارة، في بعض الأحيان بيحصل ألم في البطن أو قيء أو غثيان، وفي بعض الأحيان بيحصل إسهال. لكن كل هذه الأعراض أعراض مؤقتة بتزول من تلقاء نفسها أو بعد أخذ أقراص باراسيتامول. بالنسبة للتصنيع بتاع سينوفارم، بيصنع من الفيروس كورونا. بناخد الفيروس وبنحاول نقتله، ولما بنقتله بناخد أجزاء منه اللي هي القشرة الخارجية اللي بتحتوي على البروتين الشوكي، ونحقنها في جسم الإنسان. الجهاز المناعي بيتعرف عليها وبيكون أجسام مضادة ضدها، وبالتالي يبقى احنا نجحنا في الحصول على أجسام مضادة ضد فيروس أو أجزاء من فيروس ميت، ودي بتحمينا لما يهاجمنا فيروس كورونا الأصلي. بالنسبة لفايزر، ده لقاح التكنولوجيا بتاعته عالية، وبتعتمد على ان احنا بناخد الشفرة الجينية اللي هي بتكون بروتينات البروتينات الشوكية بتاعة فيروس كورونا عن طريق هندسة جينية، وبنغلفها بطبقات من الدهون، وبعد كده نحقنها في جسم الإنسان. تتعرف عليها الخلايا الدفاعية اللي هي ماكروفاج. بعد كده هو يتم ستيميوليشن أو إثارة الخلايا التي هيلبر سيلز، وبالتالي التي هيلبر سيلز تثير خلايا البيتا سيلز، والبيتا سيلز تثير خلايا البلازما سيلز اللي هي بتصنع أجسام مضادة ضد هذه البروتينات الشوكية بتاعت فيروس كورونا، وبالتالي يبقى احنا نجحنا في الحصول على أجسام مضادة ضد فيروس كورونا. طبعا دي تكنولوجيا عالية، وبتساعدنا أيضا في التدخل التكنولوجي عن طريق الهندسة الجينية في أننا نتحكم في الشفرة الوراثية لتكوين البروتينات الشوكية داخل الخلايا الدفاعية بتاعة جسم الإنسان. لكن أحب ألفت النظر أن هذه المسنجر RNA أو الحامض الريبوزي المرسال ما بيخشش جوه النواة بتاعة الخلايا، وبالتالي ما فيش أي خطر منه. طيب بالنسبة للمضاعفات، بالنسبة للقاح
سينوفارم لم تثبت عليه أي مضاعفات خطيرة، ودي نقطة خلاف أيضا بالنسبة لبعض الدول الأوروبية والأمريكية، وبيدعوا أن الرصد لمضاعفات لقاح سينوفارم ضعيف في الدول النامية. بالنسبة للقاح فايزر بالفعل ثبت أن في بعض المضاعفات، ولكنها في الواقع نادرة جدا جدا، وهي في بعض الأحيان يحصل حساسية شديدة من أول جرعة، وفي بعض الأحيان بيحصل نوع من أنواع التهاب في الغشاء التاموري اللي مغطي للقلب، في بعض الأحيان بيحصل التهاب في عضلة القلب نفسها، ولكن الالتهاب بالغشاء التاموري أو التهاب عضلة القلب حالات نادرة تصل لحوالي 50 في المليون، وفي نفس الوقت هي بتيجي أكثر في الجرعة الثانية، واللي بيصاب بيها عادة اللي هم الذكور اللي هم ما قبل سن 30 سنة. ويجب النصح أي حد ياخد لقاح فايزر إن هو لو حس بخفقان في القلب أو سرعة في ضربات القلب أو ضيق في النفس إن هو يسارع فورا لأقرب مركز طبي. بالنسبة زي ما قلت لكم هو هذه اللقاحات لا تحمي 100% من لقاح كورونا، ولكن بننصح أيضا المطعمين إن هم يحافظوا على ارتداء الكمامات، ويحافظوا على إن هم يبعدوا عن الأماكن الزحمة وغسيل الأيدي باستمرار، لأن ممكن تحصل العدوى بالرغم إن هم مطعمين بالجرعة الثانية. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.